كام سنة اللي فاتوا بقينا نسمع عن مصطلح اسمه ويب 3 اللي بيقول عليه انترنت المستقبل او النسخة الجديدة من الانترنت. السؤال المهم دلوقتي هو ايه اصلا ويب 3؟ وايه الفرق ما بينه وبين الانترنت اللي احنا بنستخدمه دلوقتي؟ وايه شكل انترنت المستقبل؟ في الفيديو ده انا هجاوب على الاسئلة دي، فخليكم معايا ويلا بينا نشوف ايه انترنت المستقبل اللي بيتكلموا عليه ده. في اوائل التسعينات ظهر اول ابلكيشن او تطبيق للانترنت، وده كان ستاتيك او ثابت بمعنى ان احنا كنا بنعرف نقرا محتوى بس على الانترنت، اكنك بالظبط بتقرا صفحه في كتاب، ولا بتعرف تعمل كومنت شير او تتفاعل بشكل عام مع اي صفحه على الانترنت. باختصار كانوا الناس بيستخدموه لاستهلاك المحتوى ولا اكتر ولا اقل. ودي اول نسخه ظهرت من الانترنت وكانوا بيسموها ويب 1 او ويب 1. عكس ويب 1 لما ويب 2 ظهر ودي النسخه اللي جت بعديها، احنا كمستخدمين بقينا نعرف نتفاعل اكتر مع الانترنت، بقينا نعرف مثلا ننزل محتوى، نعمل سيرش او نكونكت مع يوزرز تانية عن طريق الشات. ودي النسخه اللي احنا بنستخدمها دلوقتي واللي شركات كبيره زي فيسبوك وجوجل ساعدت بشكل كبير في انتشارها. طب تمام، هو ايه المشكله دلوقتي؟ وليه يبقى في نسخه جديده من الانترنت؟ احنا كمستخدمين بقينا نعرف نتواصل مع بعض ونعرف ننزل اي محتوى عايزين ننزله على الانترنت، والامكانيه دي ما كانتش موجوده قبل كده عندنا. المشكله في ويب 2 او النسخه اللي احنا بنستخدمها دلوقتي من الانترنت ان هي قايمه بشكل كبير على مفهوم المركزيه او سنتراليزيشن. المركزيه بمعنى ايه؟ ان بيانات المستخدمين او بيانات بشكل عام بتتخزن في داتابيس او مخزن بيانات مركزي، وللاسف ده بيسهل عمليه التلاعب في خصوصيه البيانات. البرايفسي كمان مش هي المشكله الرئيسيه، المشكله الاكبر ان بيانات كبيره من بيانات المستخدمين اللي بتتخزن بقت تتباع لاطراف ثالثه ثيرد بارتيز على مواقع كبيره زي فيسبوك جوجل ومواقع تانية كتير لاهداف التسويق. فانا كمستخدم ما بقاش عندي تحكم في بياناتي بتروح لمين. ودي من الاسباب الرئيسيه اللي ادت لظهور نسخه جديده من الانترنت اللي بيسموها ويب 3 او ويب 3. السؤال المهم دلوقتي هو ايه اصلا ويب 3؟ ومين اللي طلع بفكره او سمى اسم الويب 3؟ مصطلح او اسم ويب 3 اللي طلع بيه او اللي عمله هو الدكتور جافن وود، وده كمبيوتر ساينتست او عالم كمبيوتر، وهو اللي كتب الكود الرئيسي للايثيريوم بلوك تشين. بعديها ساب الايثيريوم فاونديشن وعمل البولكا دوت بلوك تشين، ودي انا هتكلم عنها في فيديو مفصل قدام. الديسنتراليزيشن او اللامركزيه هي اساس الويب 3، ومع ويب 3 مش هنحتاج نقلق ان بياناتنا متاحه لاي طرف ثالث، عشان مش هيبقى في اي فئه او هيئه معينه ليها دخول على بياناتنا. احنا دلوقتي في اول مرحله من مراحل تبني تكنولوجيا البلوك تشين، عشان كده مفيش تطبيقات او شركات كتيره بتستخدم تكنولوجيا البلوك تشين. امثله من امثال الشركات اللي بتستخدم تكنولوجيا البلوك تشين هي شركه ميرسك للشحن او اي بي ام، والاثنين دول ابتدوا بايلوت بروجكت سنه 2020 وبيستخدموا البلوك تشين تكنولوجي دلوقتي في السبلاي تشين بتاعتهم. رجوعا لمثلا الابلكيشنز او الشركات الكبيره زي فيسبوك او تويتر اللي اليوزرز ما عندهمش اي تحكم في ازاي البيانات بتاعتهم بتتباع لطرف ثالث للتسويق. طب هو السؤال دلوقتي هو ازاي ده بيحصل؟ الكلام ده بيحصل عن طريق تراكرز موجوده على الويب سايتس بتشوف ايه اهتماماتنا. فمثلا انا النهارده لو دخلت على الفيسبوك وشفت صفحه ليها علاقه باللبس، بعديها باسبوع ممكن اشوف اعلان ليه علاقه باللبس. عكس ويب 2، هدف ويب 3 هو نقل السيطره اللي في ايد الشركات الكبيره للمستخدمين عشان يعرفوا يتحكموا في خصوصيه بياناتهم. وده ممكن يتحقق عن طريق النسخه الغير مركزيه من الانترنت اللي قايمه على البلوك تشين، اللي بتحاول باكبر قدر ان هي تقلل الثقه وتلغي الطرف الثالث. وده ممكن يتحقق عن طريق التواصل المباشر ما بين المستخدمين اللي بيسموه بير تو بير، ومن خلاله يقدروا ان هم يخزنوا ملفات ما بينهم وبين بعض او يتواصلوا بشكل عام. طيب كلام جميل، هل الويب 3 عايز يخلي اليوزرز او المستخدمين عندهم تحكم في بياناتهم بس، ولا في يوتيليتيز او استخدامات تانية احنا مش واخدين بالنا منها؟ ممكن ارجع بالسؤال ده خطوه لورا واسال طب هو ازاي اصلا النسخه دي من الانترنت هتحقق الكلام ده؟ البلوك تشين تكنولوجي او تكنولوجيا البلوك تشين هي العمود الفقري للويب 3 اللي الويب 3 بيستخدمها عشان يخزن البيانات بطريقه غير مركزيه. فوائد استخدام البلوك تشين انها هتشيل نقط السيطره المركزيه، وكمان هتلغي مبدا اخذ الاذن الاشتراك في اي شبكه بناء على بيانات شخصيه. وده اللي بيحصل دلوقتي لما تيجي تشترك في اي بلاتفورم او اي ويب سايت، هم بيطلبوا منك بيانات عشان تقدر تعمل اكونت على الموقع بتاعهم. طب هو ازاي البلوك تشين بتشيل نقطه السيطره المركزيه وتحولها الى لا مركزيه؟ باختصار الكلام ده بيتم عن طريق التشفير وعن طريق تحديد قوانين غير قابلة للتغيير، وده بيتم عن حاجة اسمها سمارت كونتراكتس أو العقود الذكية، ودي أنا هتكلم عليها بالتفصيل في الفيديو اللي جاي. ولما الكلام ده يتحقق ساعتها اتخاذ القرار لتغيير أي حاجة على الشبكة هيبقى قرار جماعي من كل المستخدمين. طيب رجوعا للنقطة التانية اللي هي عن إلغاء مبدأ أخذ الإذن والسماح لأي حد بالاشتراك في الشبكة. ده معناه إن أي حد يقدر يعمل عنوان إلكتروني public address عشان يدخل على الشبكة
من غير ما يقدم اي بيانات اجتماعيه او ديموغرافيه، ودي اللي بتطلب كتير من مواقع التواصل الاجتماعي دلوقتي عشان تقدر تسجل على موقعها. مش بس كمان اي حد يقدر يخش على الشبكه، اي حد كمان ممكن يخش يشوف اي بيانات موجوده في البلوك او الشبكه بشكل عام، وده بيوفر الشفافيه اللي ساعات ما بتبقاش موجوده في النسخه اللي احنا بنستخدمها دلوقتي من الانترنت الويب 2. انا عارف في شويه مصطلحات ممكن كانت تبقى جديده عليكم، بس عشان كده انا حابب ان انتوا تتابعوني في الرحله دي اللي هتكلم فيها بشكل كبير عن الويب 3 او انترنت المستقبل وتكنولوجي البلوك تشين. وفي الفيديو اللي جاي هتكلم بالتفصيل عن البلوك تشين. فلو حسيت انكم اتعلمتوا حاجه في الفيديو ده، ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب، واشوفكم في الفيديو اللي جاي. مع السلامه.